بنات قولوا لتوكا مبروك، طلعت الأولى في الامتحان وهنديها تاج المملكة الكبير. برافو يا توكا. توكا يلا يا توكا، صحي النوم بقى يا توكا، هتتأخري على ميعاد المدرسة والله. يوه بقى يا دبوس، سيبنا نام، انا عايزه التاج ده. ستو توكا مش عايزه تصحى، شكلها بتحلم بتاج. يا توكا يا توكا اصحي يا حبيبتي، الشمس طلعت. توكا قومي من على السرير عشان تلحقي تفطري يا حبيبتي وتركبي اتوبيس المدرسه. ما هي الشمس طلعت بدري النهارده وما لحقتش انام. اي الشمس بتستنى حد يا توكا؟ اصحي طيب عشان احكي لك حكايه حلوه قوي وانت بتفطري، وكمان دبوس عامل لك فطار حلو قوي قوي. ما حضر لك فطار حلو قوي قوي؟ طب عملتولي بقى عصير برتقال؟ ايوه اللي انت بتحبيه. طيب خلاص اقوم بقى. كل يوم اول ما الليل ينتهي والنجوم تختفي وقبل شروق الشمس بيصحى الديك ويصيح كوكو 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 كوكو، يصحي كل اللي في المزرعة من أول الفلاح للكتاكيت الصغنن. وفي يوم قال الكلب للديك، يا ديك الفلاح هيبيعك في السوق، خلاص هو مش محتاج خدماتي وهيجيب بدالك منبه، يقدر يظبط المنبه بتاعه في أي وقت، لكن أنت بتصحي مرة واحدة بس في اليوم. راح اديك اتغاص كده وقال ازاي الفلاح عاوز يتخلص مني ويبيعني وانا اللي بصحي المزرعة كلها، دي الشمس مش بتطلع غير لما انا اقول كوكو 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 كوكو. طب بص بقى، انا بكرة مش هقول كوكو كوكو، ويفضل الليل والنجوم والقمر والفلاح مش هيروح السوق ومش هيبيعني. تاني يوم يا ولاد قام الديك الصبح وقبل ما تشرق الشمس ما فتحش منقاره وما قالش كوكو كوكو، فحصلت حاجة غريبة قوي، الليل والنجوم اختفت وطلعت الشمس زي كل يوم. غضب الديك كده قوي وقال الشمس، انت ازاي يا شمس انت تطلعي من غير اذني؟ شفتي بقى يا توكا يا حبيبتي ان الشمس ذات نفسها بتصحى بدري عشان تنور الدنيا كلها وما استنتش الديك لما يقول كوكو كوكو. يبقى احنا لازم نعمل زي الشمس ونصحى بدري كده ونذاكر ونستفيد بوقتنا. مش انتي بتحلمي انك تطلعي الاولى يا حبيبتي؟ ايوه، والبس التاج وانا عايزاكي تبقي احسن واحده في الدنيا. وانا عاوزه منبه عشان اعرف اصحى بدري لوحدي. طيب هجيب لك منبه، بس ما تغلبينيش في الصحيان زي كل يوم. حاضر يا دبوس.